مسألة ديال العيد الأضحى جاء في الوقت اللي كانت الحالة الوبائية جد مستقرة، واتخذت جميع التدابير واللوازم باش العيد خلاء. هاد المسألة ديال التغير والتحول الوبائي وقع فيه واحد الفجأة، لأن كنقول لكم أن الانتشار السريع ديال الفيروس ما كيعطيكش الوقت. والدليل على هذا شوفوا في ظرفية ديال أسبوع الحالة الوبائية تبدلت، عدد الوفيات زادوا، العدد ديال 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 الحالات اللي في الإنعاش زادوا. يكفي أن اليوم من الصباح لدابا 12 الأدميسيون في الريانيماسيون، فبالتالي هذا رقم كيخلعنا. أنا شنو اللي كيخلع؟ ماشي العدد بنفسه، ولكن ذاك الدينامية اللي كتشعل أن شحال ديال، يعني إذا طلقنا كل شيء اش غيوقع غدا؟ حنا ما كنمشيوش ما اختاريناش هاد المدن، راه الحاله الوبائيه اللي اختارتهم اللي كتبين بان الحاله كيف دايره. ديال ها الارقام، نعطيكم الارقام انتم كتشوفون، عاود نرجع للارقام باش نقول لكم ان مدينه الجهه ديال الدار البيضاء كيف قلت لكم 2906 اللي كانت في 4 شهور كامله سجلات يلاه في ظرف 15 يوم ما كاملاش 2162 حاله. جهه فاس مكناس اللي كانت سجلات في 4 شهور 1054 حاله، كتسجل في ظرف 10 ايام 1605 ديال الحالات. جهه ديال مراكش اللي كانت سجلات 1600 ديال الحالات في 4 شهور، كتسجل دابا 1620. جهه ديال طنجة تطوان الحسيمه سجلات 1343 في 4 شهور، دابا شحال كتسجل 3387 حاله في ظرف ديال 10 ايام. وزائد على هذا ان عدد ديال الحالات اللي كاينين المصابين في الانعاش تقريبا 46% كلها كتعود الى جهه طنجه هذا، وفي المرتبه الثانيه كاينه فاس، في المرتبه الثالثه كاينه مراكش والدار البيضاء على سواء، على قدم سواء. فهاد المساله هذه كتخلينا كنتخلعوا واش الا ان علاش يوقع هذا الشيء هذا. خصنا نفكروا ونقولوا راه ربما كاين الفيروس كينتشر بالزربه، ما كيقتصرش على الشباب، راه ماشي الشباب بوحده، الشباب راه هو الشباب عنده واحد النوع ديال المناعه، ولكن الناس اللي هما عندهم الهشاشه واللي اكثر عرضه للمضاعفات الانتكاسه هما الناس اللي عندهم امراض مزمنه والناس اللي هما مسنين، وهما اللي كنشوفهم كيدخلوا الانعاش. ولكن ما يمنعش ان كاين بعض النوع ديال الشباب اللي تا هو كذلك تصاب وعنده واحد الهشاشه تا هو اللي ربما ما معروفاش، لان مازال علميا ما حنا ما عارفينش شنو هو هذا الفيروس والتطور العلمي ديالو. كلشي العالم تيبحث باش يحاول يقاوم هذا الفيروس، حنا مازال الحرب مفتوحه على الفيروس وكنحاولوا نقاوموه بجميع الوسائل اللي تعطات لنا. فبالتالي ما نقولوش بان راه كنقتصروا على جدودنا، ولا كلشي خوتنا وجدودنا كلشي بحال، حتى خوتنا ما سجلتيهاش، قلت خوتنا ما سجلتيهاش جدودنا ووالدينا. خوتنا صغار. القضيه ديال 48 ساعه ديال لو ديلي، راه ليبيديمي كونت اي ايفولو اي ايفولو دو مانيير بروسك. 811 كا البارح، 633 البارح، والبارح 600، راه ما عمرنا سجلنا هاد العدد اللي هو هاي. حتى العدد ديال الاصابات اللي ولاو كيدخلوا الانعاش ملي كنقولوا يوميا كثر، فبالتالي ما يمكنناش نهار واحد نضيعوه كنزيدوا. اذا الفيروس ما كيعطيكش الديلي، شمن ديلي غتاخذ انت؟ ولو فرضنا ان عطينا الديلي شنو معنيتها؟ يعني معنيتها حنا اللي بغينا نمنعوا، شنو هو الهدف؟ هو الحركيه، عدم الانتشار. اذا الناس اللي كاينين في هذه المدن كاملين كنقول لهم الله يخليكم خذوا استعدادات ديالكم ديو معكم الفيروس للمناطق الاخرى اللي ما هي خاليه. لا، هذا المصلحه العامه، يعني ماشي مصلحه ديال واحد الشخص، خصنا نقتضيو باش نقولوا ان المناطق اللي هي امنه اليوم في المغرب ما خصناش نوصلوها للفيروس، والمناطق اللي هي فيها الفيروس خاص يكون الاحتواء ديال الفيروس باش الناس اللي كاينين تما عندهم هشاشه يمكن لهم يخرجوا ما يمشوش للناس الانعاس ونقدروا نسيطروا عليه. اليوم اللي كنقول الحاله المقلقه ما معنيتهاش انها خرجت على السيطره، لا مازال نقدروا نتحكموا فيها، ولكن بالانخراط ديال الجميع. لما كنقول للمواطن المغربي يمكن له حال، حتى انا مواطن مغربي، راه كنا مواطنين مغاربه، ماشي كنقتصر المواطن هو اللي في الزنقه واللي خدام في الاداره وداك الشيء، راه ماشي مواطن، راه الالتزام بالاجراءات الوقائيه هو ملزم على الجميع اللي كيحس بالمسؤوليه. هذه مسؤوليه فرديه ومسؤوليه جماعيه. الا بغينا نحافظوا على راسنا ونحافظوا على الناس ديالنا خصنا نعرفوا نستعملوا هذا القناع هذا كيفاش، بهذه الطريقه هذه اللي خصنا نستعملوه ونبدلوه كل مره ونضفوه ونعقموه. من غير هذا الشيء هذا راه ما كاينش شي حل اخر للعالم اليوم تيقلب على الحلول، اللقاح، اللي كيتسنى الادويه اللي هي مضاده للفيروس اكسترا،
عندنا هاد الحلبيني ديالنا ونستعملوه الله يخليكم. المغرب كان عنده كان في كيشيد به العالم من ناحيه النتائج. خصنا نبقاو لان الدرجه ديال الوعي اللي كسب المواطن المغربي هي جد مهمه، ما خصهاش اليوم تمشي في ظرف وجيز. كذلك السؤال اللي كان مطروح من ناحيه بالنسبه على القضيه ديال واش نقدروا نرجعوا للحجر الصحي، هذا اختيار جد مؤلم صعيب باش نقدروا نفكروا فيه، ولكن راه ما عرفناش داك التطور الوبائي كي غيكون في العالم. انتم كتشوفوا العالم كله تيحاول ياخذ اجراءات اللي كتعلق ديما بالاجراءات الوقائيه، ما باش ما يرجعش الحجر الصحي في العالم كله. بلد واحد اللي رجع اليوم للحجر الصحي، بلد واحد اللي رجع وسد على المدن ديالو، سد على المواطن ديالو، هو كازاخستان. فبالتالي ما يمكن شيء الا ما كانش، الا كنا نفكروا بهذه الطريقه، لان حنا اختارينا واحد المسار ديال التدرج وعطى النتيجه وما استنفدناش جميع الحلول. الحلول بين يدينا وبين يد المواطن المغربي، بيننا كاملين نقدروا نسيطروا على هذه المساله هذه وما نفكروش في الحجر الصحي، لان التداعيات ديالو جد جد قاسيه. فبالتالي حنا هذا هو اللي بغينا نهربوا منه، ما باش ما نوصلوش لهذا التفكير ديال الحجر الصحي. واش القناع ملزم اليوم؟ راه ملزم، راه خصنا نكون، ولكن الالزاميه ديالو كتجي من القناعه الشخصيه. ياك انا مسؤول وخصني ندير الماسك، الا كنت مسؤول خصني ندير الماسك، الا كنت مسؤول على الصحه ديال اللي دايرين بيا وعلى ديالي وعلى الناس العائله ديالي، فبالتالي خصني ندير الماسك. الماسك فين خصو يدار؟ خصو يدار في الاماكن اللي هي مغلقه، الاماكن اللي ما فيهاش التهويه واللي فيها ولا بد نحترموا التباعد الجسدي. في الاماكن اللي مغلقه خصنا نديروا لي ماسك ديالنا باش يمكننا نهضروا مع بعضياتنا ورشي، ولكن في الاماكن اللي هي بعيده انت بوحدك ما فيها، بس تحيد الماسك ديالك وملي تبغي تستعملو باحسن طريقه. الطريقه راه مهمه، لان ملي كنشوفوا الناس كيفاش كيديروا الماسك اليوم، راه كنتسائلوا هذاك الماسك اللي مديور واش دايروا هير ديكور ولا دايروا باش هو مسؤول على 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 على, على, على اللباس ديالو. فبالتالي هذه راه مساله حتى هي خاص تحسيس فيها، وما يمكن ما نبقاوش نغطيو الشمس بالغربال. راه التراخي سبب ديال الانتكاسه، الحركيه ديال الفيروس كتمشي مع الحركيه ديال الانسان. بعض المناطق اليوم في المغرب عرفات بعض الاصابات اللي ما عمرها كانت عرفتها، باش بالسريان ديال الحركه ديال ديال ديال, ديال, ديال النقل وديال الانسان. ما يمكنش الفيروس يمشي بلا ما يديه شي واحد. فبالتالي القضيه ديال الماسك كتكون جد ضروريه. Je vais répondre en français parce que vous m'avez posé une question en français. La situation épidémiologique aujourd'hui, c'est une la situation épidémiologique généralement, elle évolue de manière imprévisible. Personne ne peut vous dire comment elle va être demain la situation. Et il peut y avoir des modèles, parce qu'il y a des études de modélisation qui peuvent prédire l'évolution, mais de jour en jour, il y a quand même des situations qui peuvent être brutales et brusques et pour lesquelles il faudrait une action aussi rapide. Et parce que si le virus aujourd'hui ne prévient pas, eh ben aussi les mesures ne doivent pas prévenir. Ce qui importe aujourd'hui, c'est essayer quand même d'endiguer, de stopper et de freiner la propagation du virus. Est-ce qu'on peut, en donnant un délai à la population pour se préparer, est une mesure sanitaire? Ce n'est pas une mesure sanitaire. C'est comme si je dis à la population demain, vous êtes libre de circuler, ça ne sert à rien à ce moment-là de leur donner le délai. La mesure en elle-même, c'est une mesure pour stopper le virus. Et je pense que le Marocain aujourd'hui est conscient de cela. On peut être mécontent aujourd'hui par rapport à une décision, mais si on a pris ça, je pense qu'ils doivent être très compréhensifs, parce que demain, on va être tous contents. Et si on arrive à lever, bien sûr, à relever ensemble ce défi-là, le Maroc était tout le temps cité parmi les modèles. Il ne faudrait pas qu'on perde ça, bien sûr, en un laps de temps. Voilà. Donc, qu'est-ce qu'il y a comme autre question par rapport aux RME? Les ressortissants marocains à l'étranger qui sont rentrés, ou ceux d'Espagne, jusqu'à présent, 3 cas positifs nous avons relevés. 3 cas positifs. Donc ils ne sont pas à l'origine de cette situation. Et c'est des gens qui relèvent de différentes régions du Maroc. Ils ne relèvent pas seulement de la situation de Tanger. Non, on ne parle plus de Tanger aujourd'hui. Tanger, c'était le cas parce qu'elle a initié la propagation. Il y avait une situation, il y avait une circulation importante après levée de confinement, parce que Tanger est une ville internationale et elle est constamment visitée.
pendant la période estivale, il y avait beaucoup de visites, etc. Donc c'est pour cela qu'elle a connu le phénomène la première. Aujourd'hui, c'est une situation qui n'est pas exclusive à Tanger, et on la voit à Fès, à Meknès, à Marrakech, à Stat et à Casablanca, du fait, et à Barachid aussi, parce que c'est 8 villes, 8 provinces. Les régions du Sud aussi. Comment ? Les régions du Sud aussi. Certaines régions, mais ne représentent pas aujourd'hui un danger épidémiologique. Le nombre de cas actifs est très, très restreint. Mais le taux d'activité aujourd'hui, je peux parler du taux d'attaque, parce que ça risque de se propager de manière importante. C'est au niveau de ces zones-là. C'est là où l'activité est la plus importante. Et c'est là où il y a le nombre le plus élevé de clusters. Qu'est-ce que nous pouvons faire devant une situation pareille? Il ne faudrait pas que le virus encore sorte des périmètres urbains ou des périmètres, bien sûr, de la ville qui a été, bien sûr, interdit de circulation. Et c'est une mesure qui est importante pour pouvoir stopper et freiner et pour que le Maroc reste parmi les pays qui contrôlent le mieux l'épidémie de Covid. لما كنهضروا على الحالات الحرجه كنهضروا على الحالات الحرجه اللي كاين اللي هي كتجي كتكون مصابه بالفيروس واللي كتبان لكم غير مصابه بالفيروس ان دابا شنو الملاحظه كنلاحظوا ان اقسام الانعاش تيجيو الناس اللي عندهم حالات حرجه وعندهم جميع وسائل ديال التشخيص لا السكانر ولا التحاليل ولا كل شيء كيبين بان الاعراض ديال الكوفيد ولكن ملي كدير لها التحليله بي سي ار نيجاتيف شنو معنيتها معنيتها ان هذا الشخص هذا راه عارض للمرض لقى معاه وبدا كيتطور حتى وصل لواحد الحاله حرجه عاد تم جاي للمستشفى مكره ما جاش لخاطرو جا مكره ديك ساعه البي سي ار الفيروس الحموله ديالو مشات لا شارج فيرال هبطات ولكن التداعيات ديالو خلاها في ذاك الجسد اللي ولينا كنعالجوا التداعيات ديال الفيروس ملي كنديروا ليه لا سيرولوجي كنلقاو عنده بعض لي زونتيكور يعني راه داز عليه المرض وهاد الحاله هذه ولينا كنلاحظوها يعني الناس ما كيوصلوش بكري للمستشفيات ومن هنا كندعيوهم اللي عنده شي حاله ولا شي عرض بسيط خصو يتقدم للطبيب سواء في القطاع الخاص ولا في القطاع العمومي المهم يمشي عند الطبيب باش يرشدو لاحسن مكان النقطه الاخيره ديال المهنيين ديال الصحه يعني الصحه اللي هما في الصفوف الاماميه بحالكم حتى نتوما في الصفوف الاماميه ورجال السلطه اللي هما مشكورين على المجهودات اللي كيقوموا بها واللي في الحقيقه تحيه والتقدير لهم على التفاني ديالهم وعلى التضحيه ديالهم واللي خصنا ناخذوها بعين الاعتبار اليوم باش نلتزموا بالاجراءات باش نحاولوا نهونوا عليهم الاكتظاظ ونهونوا عليهم الدرك اللي عاد والمعاناه اللي كيعيشوها هي كذلك راه معرض يتعرضوا كذلك الاصابات افكتيفمون حقيقه راه وصلنا اليوم ل 154 واحد اللي هو مصاب من المهنيين من الاطر الطبيه ولا من الاطر الشبه الطبيه 154 واحد يعني على مستوى المغرب كامل فهذا كيعني انه كاين واحد الضغط وكاين واحد النسبه ديال الخطوره لان اللي كتعرضهم في الاطار ديال المهنه ديالهم الناس اللي هما مصابين بزاف هما الممرضين والاطباء اللي كيخدموا في المواجهه الاولى في الصفوف الاماميه لان من ناحيه المهنيين كاين الناس اللي هما كيتكلفوا بالكوفيد وكاين الناس اللي كيجوا في الخلف اللي كيتكلفوا بالامراض بالمرضى الاخرين واللي كيقدروا حتى هما يصادفوه في المسار ديالهم وربما كاين واحد المثال ديال واحد المريض اللي كان مصاب بواحد المرض عضال واللي كان تسارع على بزاف ديال الاقسام وداز حتى وصل للمسلك ديال الكوفيد ولكن كان شاف جميع الممرضين والاطباء وكلهم كانوا تصابوا بهذا المرض الحمد لله اللي لحد الان انه الاصابات ديالهم جد هينه يعني حميده ما فيها شيء الخطوره واللي هما كيتلقاو العلاجات ديالهم هذه من الناحيه الاولى من الناحيه الثانيه ان عدد كبير الضغط اللي كتعرفوا اقسام الانعاش مثلا اليوم دابا ملي كنتكلموا على الانعاش الانعاش راه كاين المستشفيات اللي مخصصه للانعاش يعني المعرض ديال الدار البيضاء الى اقتضى الحال ووصلنا للحاجه ليه فبالتالي غادي نقدروا نلتجؤوا ليه كذلك لان كتبقى على حسب النسبه ديال الاشتغال ديال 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 الاسره ديال الاسره على المستوى ديال الانعاش ولا على المستوى ديال المستشفيات ولكن قبل المشكل ماشي هو في الاسره المشكل هو في الموارد البشريه اللي خصنا نحافظوا عليها إلا مشات تصابنا في الموارد البشريه وقل العدد شكون اللي غيتكلف بذاك المرضى؟ ما بقاتش في المعدات بقات في الموارد البشريه هذاك الشيء علاش كنوجه لهم التحيه والتقدير واللي خصنا نعاونوهم باش نجاوب على السؤال الاخر اللي على مدينه طنجه بالنسبه للسي اش او كيعرف واحد المسار ديالو عنده واحد البرنامج
اللي غادي ان شاء الله يقدر في قبل ما تم السنه ديال 2020 يقدر يخرج للوجود. راه هو السريع الوتيره ديالو تسرعات لا من ناحيه المعدات ولا من ناحيه البنيه انهاء الاشغال ديال البنايه ديالو. يلا نقدر نقول اليوم كان اجتماع عليه باش كيفاش نقدروا نخرجوه في اواخر ديال السنه ان شاء الله باذن الله، وربما في سبتمبر او في اكتوبر ان شاء الله باذن الله. الوغ المجهودات كلها كدار على مستوى ديال طنجه، كان تعزيز ديال البنيه التحتيه، كان تجهيز كذلك بالاكسجين جميع المستشفيات باش على الاقل يتكلفوا، كان كذلك تجهيز يعني مصحات خاصه للتكفل كذلك بالمرضى المصابين. هنا كيبين بان كاين واحد الخيرات كلي ديال جميع الاطقم الصحيه لا من القطاع الخاص ولا من القطاع الحكومي العمومي لاحتواء ديال هذا الفيروس. بالنسبه للشخص اللي كتكلم عليه اللي هو كان مصاب بمرض تنفسي واللي لحد الان مازال ما تبتاتش التحليله ديالو واش هو مصاب بالكوفيد ولا ما مصابش بالكوفيد، اللي كان رمى نفسه التحقيق مفتوح عند النيابة العامة. لما يخرج هذا نقدروا نتكلموا على هذا على التقرير ديال alors par rapport à la période on a pris une décision de manière brusque selon une évolution épidémiologique également selon la même évolution épidémiologique on peut prendre la même décision. Donc si l'évolution est bonne et si la situation est favorable comme elle était auparavant et on a pris décision d'y lever le confinement de manière progressive jusqu'à arriver à la troisième phase et l'organisation de certaines manifestations, de libérer quand même le tourisme et de l'accompagner, etc. La même chose. Toujours le virus, il faut le surveiller par quatorzaine. La situation épidémiologique, on a la surveillance qu'on quatorzaine. Et en fonction de 14 jours, on peut bien sûr, Inch'Allah, prendre une autre décision pour voir la réchelle qu'on t'emmène, Inch'Allah. Wa shukra ya jami'i. Pour suivre toute l'actualité d'EcoActu.ma, inscrivez-vous sur notre chaîne YouTube et rejoignez notre communauté sur Facebook et sur les autres réseaux sociaux.